تكتسب الذكرى 63 للنكبة الفلسطينية بعداً مختلفاً عند اللاجئين والمهجرين الفلسطينيين في الشتات، حيث تأتي ترسيخاً لمفاهيم التشبث بالأرض والحفاظ على الهوية والتاريخ معاً. تحمل الذكرى في طياتها آمالاً بالعودة إلى كل فلسطين ودحر محتل يصطدم دوماً بعزيمة وإرادة عدم التنازل عن الحق حتى يعود إلى أصحابه. عشت أنا 12 سنة لما طلعت، أنا كنت من فلسطين، وهي إنهانا 63 سنة هي طالعين، فالحمد لله رب العالمين. يعني كل واحد دائماً بظل بخه أو عقله في وطنه ومسقط رأسه. والله تعذبنا، والله سكننا في المغر يا جدة، والله سكننا في المغر تموتنا، احنا ما تعذبناش، والله سكننا في المغر. ما طلبنا ان شاء الله نرجع لبلادنا، ما بصر نلحق نلحق ولا لا، كان بترجع ان شاء الله بترجع. بقينا مساعدين وساعدين وفي خبرة وفي زريعة ما بسيط وفي دنيا وحال، الحين انحرمنا كل حاجة. استمعت للذين أحنت النكبة ظهورهم وخطت في وجوههم أخاديد حملت ذكرى سنوات الاغتراب عن الوطن ورسمت في عيونهم مأساة شعب لا تنتهي، ظنوها ساعة ولكن طال الزمان وكبرت المعاناة وأدمت القلوب بألم النكبة والشتات بضياع الهوية وفقدان الأرض والقبر، ورغم هذا تلوح في أفقهم تباشير الأمل لسماع هدير البحر في حيفا وعكا ويافا. حق العودة حق مقدس للجميع، حق العودة والتعويض في نفس الوقت، مش بس حق العودة، حق العودة والتعويض للشعب الفلسطيني اللي بالشتات موجود. احنا مشتاقين نرجع بلادنا، ولو ننام على التراب وما فوقنا لا غطا ولا فراش، ننام على التراب ونرجع لنا خاطر على بلادنا. بلدنا حبيبتنا، بلدنا فلسطين، ما بنتنازل عنها ولا عن شبر، لو اعطونا العالم كله ما بنتنازل، حق العودة ما بنتنازل عنه. نحيي الشعب الفلسطيني هناك اللي صمدوا على هالجور وعلى هالحصار وعلى، وان شاء الله الله يبعث اللي فيه الخير للجميع ان شاء الله. ذكرى النكبة تمر وما تزال حية راسخة في عقول وقلوب أصحابها، لم يطوها النسيان ولم تنهها المؤامرات، وعزاؤنا نكبتنا تعيش في قلوب ملايين الفلسطينيين في الوطن والشتات، ودعوات لتكون الذكرى نقطة تحول لصياغة أسس الوحدة الوطنية الفلسطينية بكل أطيافها. تحمل ذكرى النكبة في جعبتها ذكريات الرحيل والتهجير وترسم حلم العودة للملايين تعود بنا اليوم، وتشعل فتيل الذاكرة المتقدة التي تلاحقها التهديدات لنسيان فلسطين، فاليوم يقف كل الفلسطينيين على أطلال وطنهم ليرثونه ويجددوا العهد بأنهم له عائدون. سناء مفلح، تلفزيون فلسطين، مخيم الوحدات، عمان.